بدكم تحضروا مؤتمر PlayStation ب Paris Games Week مباشرة، خلوا عينكم على ign.com لانه حنكون عم نبثه على القناة لتشوفوا اجدد الاعلانات من PlayStation.